بتقوى الإله نجا من نجا وفاز وصار إلى ما رجا ومن يتقي. الشمس كل يوم تطلع وتغرب من مكان معروف، يعرف في الشتاء ويعرف في الصيف. كل يوم نعرف مد البحر ويعطونا استقراء يومي أصحاب الأرصاد عن مد البحر وعن مسافة الموج وعن امتداده وعن الريح. هذا يعتبر من الأمور الكونية الثابتة التي لا خلاف عليها، ولا تعني علامات الساعة. الذي يعني علامات الساعة أن في ظاهرة كونية فجأة تغير هذا النظام، يتغير فيها النظام المألوف. إذا كانت الشمس على هذه الصفة كل يوم، يأتي يوم الشمس تتغير، نظام الحركة البحرية يتغير، مثل ظهور الأعاصير الذي يغير معالم في الأرض، مثل الزلازل يغير جغرافية الأرض، مثل البراكين ممكن يصعد جزيرة ويخفض جزيرة. هذه الأمور التي تدخل في مفهوم الأشراط، يعني أنها تحصل تحولات في قشرة الأرض أو فيما يتعلق بالجو العام، وليس محدودا بمثلا زمنية معينة مستمرة، يحصل مرة واحدة، يحصل في كذا من السنين، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في العلامات 3 خسوفات من علامات الساعة الكبرى: خسف بالمشرق، خسف بالمغرب، خسف بجزيرة العرب. الخسف هو المعناه حصول شيء من البراكين أو الزلازل تخسف بالبيوت. الزلازل المعتادة هذه إما أن تكون عقوبة وإما أن تكون ابتلاء، لكن العلامات لا. الأشراط ظاهرة يتغير بها مدى زمني أو يتغير بها نظام جغرافي. فيقول خسف في المشرق، إذن سيكون الخسف بالمشرق ممكن أن تظهر قارة كاملة، لأنكم تقرؤون في علم الهيئة أن مثلا البحر الأحمر ينشق في مرحلة متأخرة، نظام الجزيرة هذا جاء في مرحلة متأخرة. لأجل تعرفوا أن القراءة العلمية النظرية في علم الجغرافيا في علم الفلك جزء من الديانة، جزء من الدين. قراءتك لهذا العلم جزء من الدين، لأنك لما يستغرب يقول واحد: كيف عرفنا نحن أن الحياة هذه كانت أن ما في كان بحر وبعدين جاء بحر؟ لا تعتبر علمك في 50 سنة أو 30 سنة أنه هذا العلم لتحكم به الحياة. اقرأ ماذا ذكروه أهل العلم في الجانب الشرعي، اقرأ ما ذكروه في الجانب العلمي الجغرافي، اقرأ في علوم النظريات، طابق بين هذا وهذا، ارجع للقرآن. ألم يقل الله كما سمعتم في الآية: أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا؟ عن ماذا يتكلم؟ يعني كان العالم وحدة واحدة ففتقناهما. يقول هو نسب العمل له، قال ففتقناهما، ثم ذكر الماء، قال وجعلنا من الماء كل شيء حي. إذن تشكل الأرض على أدوار تاريخية، وأظهر الله بذلك الماء، فكان الماء سبب الحياة في الكوكب الأرضي. ولذلك انظروا الآن لما تقرؤون بتعمق في العلم النظري الدنيوي وفي العلم الشرعي تجد العجب. لما تقرأ في القرآن عن تكوير الأرض، هناك في سورة الشمس عن أن الله دحى الأرض، وتتعمق في القراءة ومن غير استعجال، قرأها لك 5 سنين، ليست قراءة ليلة ولا شهر، توسع في القراءة وانظر ماذا قال علماء الحياة وماذا قال علماء الإسلام، وكيف تجمع بين الرؤيتين. ستجد العجب العجاب الذي يؤكد لك أن البشرية دائما في ضعف، ولكن القرآن والسنة هي مصدر قوة الأمة، لأنهم سيعرفون العلم من أساسه. فيقال هنا أن العلامة هي الظاهرة الكونية، ولكنها ليست ثابتة الحدوث، إنما خلق المعتاد القوانين الكونية مرتبطة بزمان أو مكان أو حدث معين. ومهمة الديانة، هذه مهمتنا الآن في قراءة فقه التحولات، ربط هذه الظاهرة بالنذارة أو البشارة. هذه المسألة المهمة. أي ظاهرة كيف تربطها بالبشارة أو النذارة؟ مثل ما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. أي ظاهرة من الظواهر المعرفية، لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته. لا تربطوها بأفكاركم أنتم في تصوركم، فإذا رأيتموهما، إذا ظهرت هذه الظاهرة فافزعوا إلى الصلاة.
إذا معنى ذلك توجيه بين الظاهرة والخالق. كيف تفزع إلى الصلاة؟ لأمرين: أولا لقلب الاطمئنان للنفس بالطاعة وبذكر الله، والثاني لأجل السماع عن الظاهرة. لأن عندنا فافزعوا إلى الصلاة، عندنا في فقه الإسلام بنفسه الكسوف والخسوف له فقه خاص، حتى الصلاة في الكسوف تختلف عن الصلوات الأخرى، وهذا شيء يثير الاستغراب، إضافة إلى ما فيها من خطبة وما فيها من أسلوب يجب أن يتحدث فيه. عن ماذا يتحدث فيه؟ أول عن الظاهرة، ثم علاقتها بالله، ثم علاقة الظواهر بالقيامة. ولذلك مثلا يخبر النبي أن من علامات الساعة في الأشراط أنها تكثر الخسوفات في آخر الزمان، يعني تتلاحق الكسوفات. لما يجي ننظر إليها من جهتين: كلام النبي أخبر ذلك، وكلام أهل العلم النظري. أهل العلم النظري فيما يدرسون ظاهرة الحركة في الأرض وظاهرة الكون يرون أن كوكب الأرض على مدى مئات السنين يحصل انحراف في تغيره. بل قرأت في شيء من هذه الكتب العلمية التي تتكلم عن هذا أن هذا الانحراف ليس موجود فقط في الأرض، ولكن حتى موجود في الكوكبة الشمسية اللي بيسموها ليه المجموعة الشمسية، في انحراف الآن كما يقال بالطبع، وأنا لا أجزم بهذا، لكن كظاهرة معرفة مذكورة أن المريخ يكاد الآن أن تطلع الشمس فيه من مغربها. هذه ظاهرة علم، صدق ولا لا تصدق ما يترتب عليها شيء. نحن أمرنا أن نصدق بكلام النبي، نصدق بكلام الله، لكن هذه اسمعها كظاهرة علمية، أنهم درسوا ورأوا في تغير في التركيب الكوني، وهذا ما أخبر عنه النبي، وأنه سيأتي يوم من الأيام مع المدى الزمني وحصول الكسوفات والتغيرات الكونية حتى تطلع الشمس في عالمنا الأرضي من مغربها. وعندما تظهر هذا ربطها بالديانة، قال إذا ظهرت لم تعد تقبل التوبة، لم تعد تقبل التوبة، بمعنى أن طلوع الشمس من مغربها أي التغير في انحرافات الأرض على المدى الزمني الطويل حتى تحصل هذه الظاهرة. هنا في هذه الحالة ربطها بالدين، وقال أن إذا حصلت نعوذ بالله لم يعد لأحد سلامة، بأنه من كان مؤمنا مؤمن ومن كان والعياذ بالله كافر كافر. هذه كمثال.